Benvenuti in Italia. اليوم ما في دبل بايت، 1 بايت. مثل ما سمعتوا صح، اليوم ما دبل بايت، اليوم 1 بايت. جايكم اليوم معي على المطبخ الايطالي، المطبخ اللي انا بعشقه، المطبخ اللي بيهتموا بادق التفاصيل، المطبخ اللي فيه كثير الوان، اللي منها الاحمر والاخضر والابيض اللي هن علم ايطاليا. اليوم ما في دبل بايت، 1 بايت. في منكم اكيد عم يسالني ليش اليوم 1 بايت؟ لان اليوم انا جاي بلا مجد، جاي اكل على رواق، ما حدا يشاركني اكلي، اكل لقمه طيبه، اكل كميه اللي انا اللي بدي اياها، وما حدا يوجع لي راسي. Questo amore splendido è la cosa più preziosa che possa esistere. Vive d'ombra e dai la luce, tormenta e pure pace. مثل ما شايفين انتوا، انا طلبت 2 بيتزا هلا هيك استفتاحيه بما يجي الطبق الرئيسي. هي وحده خضار اندريا فيجيتابل، ووحده لحومات هي دافيدا. وهلا رح نبلش بالفرم. يعني شوفوا معي انتوا العجينه حلوه محمصه مأمره، هالالوان اللي بتشدك للاكل. يعني شو بدي اخبركم عن الطعمه، كانك بنص ايطاليا قاعد بروما عم تاكل بيتزا، فيها كثير نكهات قويه بس متناسقه مع بعضها. من كل عقل المطعم جايب لي شوكه وسكينه، شوكه وسكينه للبيتزا. البيتزا ما بتتاكل الا بالايدين، هيك تغطس فيها. بعد ما خلصت اول بيتزا واستمتعت فيها، يعني انا زعلت لانها خلصت، اجى دور البيتزا الثانيه. بس مثل ما انا واضح قدامي واللي شايف، وانا في عندي بستان جرجير هلا قدامي، لنشوف شو ناطرنا. بدنا نبلش فرم.
سجلوا معي لفرجيكم الكنز المخبى. من الصراحة ما لي قلب خلصها لأول حز، ما لي قلب. ما اعرف كيف بدي اوصلكم ان الفكره ادمانه طيبه، يعني نكهه هيك تضرب على الراس ادمانه طيبه. هلا انا عرفت ليش هن عاملين بستان هجاجين من برا، لحتى يتوازن مع النكهات من جوا. بعد ما خلصنا المقبلات اللي كانوا 2 بيتزا، اجى الطبق الرئيسي، وانا طبعا بحب يكون الطبق الرئيسي ثقيل. طلبت لقمه خفيفه باستا بولينيزا، وهذا الطبق اللي بده شوكه وسكينه. أنا من الأشخاص اللي زاير إيطاليا وآكل أكل إيطالي. هذا المطعم بنكهته خلاني زور إيطاليا وأنا بهولندا بأبلدور، بنصح بزيارته.